ازيكم يا مساء الخير ومساء الورد، ان شاء الله انتم طيبين وكويسين. احنا عندنا يوم الجمعة من الاكلات الاساسية في السودان او مش في السودان، لا، عندنا نحن المحس القراريص. اليوم حاعمل معاكم قراصة دمعة لذيذة وطعمة وقراريص كده رهيبة شديد. اول حاجة مبدئيا بنحتاج لبصل ولحم. اللحم بعظم، دايما بنعمل الدمعة يعني اللحمة تكون يعني فيه عظم، تمام. بعد ده البصل، اهم شيء البصل تكون كمية كده كويسة، يعني ما تعملي 3 حبات او 4 حبات. اذا انت هتعملي كمية بسيطة معلش، اذا انت هتعملي كمية كبيرة البصل لازم يكون كتير. قلبنا البصل لحد انا بقفل الحلة عشان شنو؟ ريحة البصل ما يمسك في البيت. بتشوح وبتحمر، ايوه عادي بتحمر وبتشوح وكل شيء. بس في الدمعة ما شرط البصل يعني يتحمر شديد. بنقلبه لحد ما تحسي انه جزء من البصل اخذ تحميرة يعني دبل واخد تحميرة. بعد ده نزلت باللحم، قلبت اللحم مع البصل وضفت البهارات الصحيحة، شوية من الفلفل الأسود، شوية من الكزبرة، وكمان كم حبة هيل إذا أي زفارة في اللحمة أو كده بشيله، تمام. غير كده بدي نكهة كده ظريفة للدمعة. بعد ده بضيف عليه زي 3 ل4 حبات طماطم، برضو على حسب الكمية اللي انت هتعملي الطماطم. على كده ما حضيف موية. طب بعد الطماطم ما حضيف موية، هخليه كده حقفله لحد ما شنو، يصل كده نص التسبيكة، يعني موية اللحم وموية البصل وموية الطماطم. في الفترة دي هعمل شنو؟ هعجن عجين القراصة. الدقيق اللي بستخدمه دقيق القمح الكامل. الإضافات دي لأنه نحن مهما جبنا دقيق قمح كامل ما بيكون زي دقيق القمح الكامل في السودان، عشان كده بنديه إضافات بسيطة. شفتوا أمهاتنا مش بيقول لنا بطرف المعلقة، طرف المعلقة كده حاجة بسيطة بتشيل من الباكنج بودر، وحاجة بسيطة كده من الخميرة. لأنه هنا إذا أنت ما عملتي كده ما القراصة ما بتطلع لنا زي قراصة السودان. فإذا شفتي دايما في أي واحدة مغتربة بتحسي إنه القراصة بتاعتها زي ما ظريف، يعني زي كأنه لستيك. إما لكن لو جبت دقيق رقم 3 وعجنتيه بنفس الطريقة، صدقيني حتاكلي نفس قراصة السودان. أيوة نعم، ما نفسه لكن قريب منه، قريب يعني قريب للقراصة بتاعت السودان، يعني قريب له، تمام. شايفين هنا ما شاء الله تبارك الله، خلاص الدبل اللحم مع الطماطم والبصل كده زبط. بعد ده حضيف موية برضو ما تكتري عشان الدمعة ما تطلع معاك شنو خفيفة. بعد إضافة الموية حضيف شوية من البهارات، شوية فلفل وشوية كزبرة. هو أصلا ما بيحتاج بهارات كتيرة، إذا أنت حتى عاوزة تستغني عن الفلفل عادي استغني. بعد ده هقفله لحد ما يتسبك. وبعد ما يتسبك انت ممكن تخليه في نار واطي شديد لحد ما يصل معاك المرحلة دي. خلاص البصل يدوب يدوب يدوب. اذا لقيتي انه البصل ما داب عندك ممكن تديه يعني بالمضرب حاجة كده بسيطة. بعد ده تخليه في اوطى نار، ضفت له الثوم والصلصة هخليه والملح في اوطى نار لحد ما يتسبك بمزاج ويطلع معاكي ظابط شديد. يعني الدمع عشان ما يقطع يكون فيه شوية موية كده ودمع، لا، عشان ما يحصل لك كده خليه في نار واطي شديد يتسبك بمزاج ويطلع منه الدهن بتاع اللحم من فوق، تمام. احنا نوعية السودانيين في المحس، اهلنا في الشمال القراصة شيء ثابت يوميا عندنا. بعد ده شايفين بس بكل سهولة بتعمل بنرمي القراريص كده في صاج. وكمان احنا الصاج بالنسبة لنا كل ما بقى قديم كل ما احنا بنحب الصاج اكتر، وبيطلع لنا القراريص او الفطير بصورة احسن. يعني شايفين هنا لما تيجي تقلب القراص هتحسي انه ما زي قلت لكم زي دقيق رقم 2 او دقيق رقم 1. الافضل دقيق رقم 3 من البيكر. اللون الكيس بتاع الدقيق بيكون لونه برتقالي. ان شاء الله في فيديو من الفيديوهات هصور لكم. فده فيديو اليوم، وصفة اليوم. بكرة الجمعة ممكن تطبقوها بنفس طريقتي، وان شاء الله بالعافية علينا وعليكم. اليوم ما نزلت لكم في القناة روتين الخميس. ان شاء الله موعدنا بكرة في يوم الجمعة بروتين جديد وفيديو جديد. خليكم دايما كويسين وطيبين، وجربوا وصفتي واكتبي طريقتك عشان انا جد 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 بستفيد من الكومنتات. يعني جد جد بمشي بعدل في المرة الجاية من وصفتكم. في أمان الله.